تروبيكو انا ما فهمتوش، هو مكتوب هنا صنع في تونس، هذا صنع في تونس، بصح المشكل هذا راهو فرنسي. انا شربته في فرنسا ولقيته تابع شركة كوكا كولا. يعني الاخوة التوانسة فهمونا، est-ce que هل تروبيكو علامة تجارية تونسية ام علامة تجارية فرنسية؟ المهم ما يهمناش، نبداو نجربوه. هذا يدير 7000، 7500 ولا شي دينار وشوي. نجربوه ونشوفو. ها فيه 20 سنتيلتر، قالك مشروب بعصير الغلال وفيه vitamine A، C، E، E. نجربوه ونشوفوه. هاي بسم الله. من هذو الفواكه الكل حسيت غير بالذوق هذا تاع الاناناس برك، هذو الاذواق كل ما حسيتش به. غادي نزيدو نذوقو ترى. وشوية خوخ، شوية تاع الخوخ فرات، بصح يقعد مليح. نعطيوه هذا 7 على 10، 7 على 10. بصح فهمونا est-ce que هو علامة تجارية تونسية أم فرنسية.